دنيا تعال قل لنا دنيا يا دنيا اي انا دنيا دنيا يا ابو صياد خويا يا اخوي عمت عين عليك. انا دنيا الله الله يا الدنيا مالها الدنيا وياك. دنيا تجيب الشيب اي او تحط بالراس بو يا ابوي يا ابوي انا ما شاب اي ما شاب زيدون خويا ما ابو شاب حلوه زيدون خويا ابو حلوه شباب القرنه سمعوني اي ولا تهون. ما شاب رأسي من سنين تعددت لكن شيبته المصائب. الله يا ويلي يا ويلي يا ويلي. يا ويلي. تحية من اخونا ابو صياد الغالي العلم الزيدون ابو حلوه شباب القرنه الحلوين يدللون على راسي. ايبويا وبرها الدنيا شمرده صاحبها ما وبرها وتزرفني مغايطه وبرها انا وبرها أنا جاعت ناقتي يا شيخ خالد خويا تسلم. جاعت ناقتي وكلمت وبر الدرب طوال يا ابو صياد خويا طول وخاف ترد علي شلون بي انا من فوق سد وريح قلبي. الله آخ